كنت تسمعوا اش كيعاودوا لي في الجروبات، اش كيعاودوا لي، اش كيديروا في الجروبات. كيقراو بعضياتهم بحال كيقراو دوك الحقيرين ديالنا حنا ال red pill بعضياتهم، حتى هادوك كيقراو بعضياتهم. كيمشيو يصيدوا دريه باقا يلاه خارجه للعالم ديال الليل، باقا ال talon ما وقفاش معها، صافي سالخ ليها الصبع الصغير وكارز ليها الرجل ورجليها باقيين هكا وكتبان fragile، باقا كتبان ليه باقا يلاه باديه، باقا ما مدوزاش. كيمشي كيقول لها تمشي معايا، كتقول لهم هادشي عاودتو لكم وغنعاود نقولو لكم. لا لا، كيمشيو الدريات بالليل، الدريات ديال الليل هادو. نهضروا على الفئة اللي ديال الدراري، d'accord؟ حيت فوج كبير كيمشيو لمراكش على الفئة ديال الدراري، d'accord؟ وكاين اللي كيمشيو، حنا نقولوا غادي نمشيو عند الفئة ديال الدريات، كياخذ اللي عندها 20 21، باقي يلاه خارجه لل domaine، okay؟ كيقولوا هما يلاه خارجه لل domaine، يلاه كتخرج. كيشتو كيخلص، كيعطيها 5000 درهم. هي موافقة تخرج ب 2000، هو كيقول لها نعطيك 5000، انا عجبتيني بزاف، كيعطيها 5000. هادو النوع اللي كيجي كيجلس شهرين في مراكش، فهمتي؟ هذا هو ال plan. كنقول لكم هادشي بالالاف داروه الدريات، بالالاف، وغنعاود نقولها لكم. باقي قدمها دايرة فيه الفاصمه الدريات، باش تعرفوا من النوع اللي باقي ما قصحتش la peau ديال رجليها، فهمتي؟ باقي la peau باقا رطبه، باقا ما مولفاش على دوك الصنادل الحقيرين ديال دوك المكازات ديال البلاستيك. حبيبه رازان. المهم كيعطيها 5000، عرفتي؟ كتجيها 5000، bon صافي، عرفتي؟ كتمشي كتفرحانه وكيتعامل معها مزيان. كيقول لها ديك الجملة الاخيره، شوف البنات كيعملوا، كيقول لها سامحيني، والله سامحيني، زعما سمحي لي درت معاك، فهمتي؟ سمحيت حرام، سامحيني، مسامحاني، مسامحاني، خلاص مسامحاني، والله سامحك، فهمتي؟ كيدير فيها هو cute، كيدير فيها هو عنده les principes، فهمتي؟ كنقول لكم هادشي عاودوه ليا البنات بالحذافير، surtout في كوفيد الدريات، صافي. حيت نقول لكم حيتاش علاش، حيت ملي تحنسروا في الكوفيد ما عقلوش عليهم. نكمل لك. المهم كتمشي كتفرفر، كيقول لها شوف ولكن ضروري تعطيني ال numéro ديالك، حيت انا راه عمري ما شفت شي بنت بحالك. المهم صافي، كتعطيه النمره. كيدوز يومين، كيقول لها خرجتي اليوم؟ كتقول لها انا في بلاصة فلان فلانيه. كيقول لها صافي اجي عندي للدار، ياك باقي عندك location؟ كتصيفط ليه ال location، كتجي عنده عاوتاني، كيعطيها 5000 درهم ولا كيقدر يعطيها 10000 درهم. عرفتي كيعطيها 10000 درهم غد ليه، صافي بالنسبة لها ولات patronne ديال الكحبات. كتولي وكتمشي كتخسر واحد 8000، كتمشي كتشري الشراوط، تشري صنداله مزيانه، تمشي تبدل les extensions، فهمتي؟ تبدل le look، حيت صافي تلونسات، فهمتي؟ لونساها. كدوز سبعنا، كيعاود يعيط لها، كيقول لها بغيت نهضر معاك. كيقصاش وكيدير لها فيلم هندي، كيقول لها شوفي راه من نهار شفتك المرة الاولى انا ماشي طبيعي، انا ما عرفتش اش درتي ليا، سحرتي لي تسحرين. انا عارفك ما كتسحرينش، ولكن سحرتيني بعيونك وبقلبك الجميل. وهذاك الشيء كيبقى يدير لها الشعر ويقول لها الشعر. هو كيكون هذوك النوع كيكونوا حافظين الشعر، كيقول لها الشعر، والدريه مسكينة جاية carriériste، جاية مقهوره، ويلاه بدات في الكحوب، au fond d'elle مدمرة وغا غير s'accroche وصافي، فهمتي؟ والطاسه الطاسه الطاسه، داكشي كيدوز بالفودكا. المهم كيقول لها شوفي انا فكرت مزيان، ملي مشيتي اخر مرة انا فكرت مزيان. شحال كيقولوا غادي يخسر عليها؟ واحد 2 المليون، 3 المليون، غيردوا اكثر منه مع الوقت بلاتي. كيزيد يكمل، يقول لها شوفي خلي هذه عندك، ما كيقيسهاش، كيكوكاش، هذه خليها تحت، ما هذه خليها عندك، هذه بس هديه، ما عرفت من نشري لك، هذه بس هديه. شوفي فكري، انا بغيتك تبقاي ديالي، بغيتك تبقاي ديالي. انا ملي مشيتي ما بغيتش تصرت لي ان ممكن شي حد اخر يلمسك، يلمستش، ما ابي احد يلمستش، فهمتي؟ كندير معكم المجهود في اللغه. كيقول سيري فكري، اذا كنتي مستعد انك تغيري حياتك وتخرجي من داك العالم اللي انت فيه، نقدروا نفكروا في حياة مزيانه انا وياك، نقدروا نهضروا في مسائل اخرى. وكيخليها معلقه مسائل اخرى زعما خطوبه، زواج، فهمتي؟ كتدخل ومكمد لها 10000 درهم. صافي، كتمشي كتعيط لصحاباتها كاملين، كتبلوكي ال client، كتبلوكي الهوادات اللي كتكون كتعرف، كتبلوكي هذاك الهواد اللي كتبلوكيهم كاملين. صافي، والغد ليه كتشد دوك الحوايج كتلوحهم في طارو الزبل. صافي، كتخلي les extensions، صافي، وكتحيد داك الجبده ديال. المهم كتكالما، كيولي كتولي تمشي عنده وكتاكل معاه الحلويات، ما كتبقاش تقول ليه عطيني فلوس، déjà هو عاطيها وصافي، راه ensemble. كيبدا يقول لها انا هضرت مع اختي، كدوز كيقول انا هضرت مع اختي في الموضوع ديالك. ايوا ويقول لها ان شاء الله خير، ان شاء الله حيكون خير. صافي، كيبقى يكوك فابور وبدا يتشهى عليها، يقول لها شو اسم الطبق المغربي هذا البسطيله؟ هي كتعيط لما الو ماما، الو جاسم، الو ماما، صوبي صوبي، واحد من صاحبتي كتوحم، صوبي صاحبتي كتوحم، صوبي لها بسطيله ماما. لا لا لا، هزي، شوفي حلي داك المجر، راه غتلقاي شي امانه، خذي هزيها، راه كاينه تماك واحد 20000، هزيها. تمشي تصوب ليها البسطيله. صافي، دوز ثاني يومين، تمشي ويقول لها اختي تكلمت مع الوالده، تكلمت مع الوالدة. وممكن نتكلم مع الوالدة تبعك؟ ممكن نتكلم والدتك، ماشي تبعك، والدتك، ياك؟ Bien sûr سي موسى عيشه، راح تكونين اميره في بيتك، وان شاء الله تعيشي معايا في شي بلاد في الامارات. كيهضر مع امها: السلام، السلام عليكم، يعطيك العافيه، يعطيك العافية يا شيخه. كيقولوا الشيخه هي الحاجه. يا شيخه يعطيك العافيه، يعطيك، يا زين ما ربيتي، يا زين ما ربيتي. وصافي، والاخرى كتيق. كيعاود يكوكا فابور ويقول لها: شو اسم هذاك الطبق الثاني؟ الرفيسه؟ شو الاسم؟ الرفيسه تعملوها بالمسمن ودياي، دجاج، كيقولوا الياي، دياي، دياي. Okay. الو ماما، الو، هزي من المجر، لا صوبي الرفيسه، بغاها جاسم، بغاها. هو اصلا ما سميتوش جاسم، راه كاذب عليها، هي جوج. صافي، وكيدوز ليها شي وحده من دوك الحقيرات، شي باترونه تما، كانت شي هواده مغربية وكاينه تما في شي قنت، كيقول لها: راه باغي نقول بواحد البنت، انت سوي نفسك اختي، وتهضر معها، تقول لها: هلا هلا، كيفك حبيبتي؟ انا اختو، اخوي. صافي، ويقول لها: بغينا نجيو نخطبوك. كيدوز شهرين هكاك، واكل الشهيوه ديال القلب، الزعفران الحر والمسكه الحرة والدجاج البلدي. ويقدر كاع يقول لها: بغيت نجي انا ندير تعارف او خطوبه، اذا تبي تسوي الخطوبة لوحدي، وهي ماما غتهضر معاك. وكيدوز هذيك الهواده المغربية اللي كاينه تماك. صافي، وكيمشي ويبرز معاها ويدير لنا موتي يا مسيمه دقيقيه خدامين. صافي، كيدوز congé. وكاين واحد الفئة اخرى، كيتحنسر ولا ما كيتحنسرش، خصو يرد فلوسو. Déjà ضارب شهرين د الحلويات، 30000 درهم، وواكل. وعاد كيعيط لها يقول لها: حبيبتي، عندك 10000 درهم ارجعها لك، انا بس اروح على المدينة ديالي ونرجعها لك. لا لا، بس الكارت ال black، سميت ال black، فهمتي، ولا البلاتينيوم ولا شوفوا لي وحده. يقول لها: تسرقات لي. لا، ما طلع اختها، ما عرفتش اش وقع، كلمت البنك، بس لا، في مشكله، بس جيبي لي 10000 درهم ارجعها لك بعد شوي. كتمشي كتجيب لي ديك 10000 درهم اللي كان عاطيها لك، تجيبها لي دغيا، ويلي وراه خاطبها، ويلي. وعيط للسفاره. يقدر كاع يدير راسو، يقول لها: انا رايح على الرباط. هو راه غادي عند شي هو اخرى ولا شي صاحبته اخرى كاينه في الرباط، غيمشي عندها ويصور لها راسو، يدوز على القنصليه ديال بلادهم في الرباط ويصور لها، يقول لها: مشيت كنسول والله، ويدخل ويسكاني داك الشيء ويدير راسو غادي. عرفتي شنو هي يضرب شهرين د الحلويات ب 30000 درهم والدري باقا صغيرة وزوينه، واكل شهيوه الفريع؟ كانت واحد الجو خيالي في 02. الشميشة، الله يا.